السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتورة لارا القصير، أخصائية أمراض النساء والولادة بمستشفى دانة الإمارات من أبو ظبي. أنا بحب أتشكر مركز أبو ظبي للصحة العامة اللي أعطتنا هاي الفرصة إنه أنا أكون موجودة معاكم وأتواصل معاكم اليوم، وإن شاء الله بنحكي بصحة المرأة الحامل، وبقدر جاوب على كل أسئلتكم وكل استفساراتكم بإذن الله. وإذا في أي استفسارات تانية أو أسئلة تانية موجودة عندكم خلال اللايف، أنا عم بتابع ملاحظاتكم كلها، وإن شاء الله بنقدر نجاوب عليها، ويا رب يكون فيها استفادة للجميع. نحن حضرنا شوية أسئلة اجتنا أمس على موقع مستشفى البنات على الانستغرام، وإن شاء الله بنمشي فيها سؤال سؤال، وإن شاء الله نقدر نجاوب على كل الأسئلة بإذن الله. أول سؤال هو من أحد الأزواج، هو عنده شوية قلق على زوجته، الله يبارك فيك. عم يقول إنه زوجتي حامل بالشهر الرابع وهي قلقانة جدا، وخاصة بهذا الوقت من فيروس الكورونا. فكيف نحن فينا نحميها من القلق؟ هلا انا بفهم جدا هذا القلق، مش بس بالنسبه للستات الحوامل، بالنسبه لكل فئات شرائح المجتمع، لانه نحن عم نمرق بظروف يعني استثنائيه وغير طبيعيه بالوقت الحالي بالنسبه لفيروس الكورونا. واكيد الست الحامل عندها قلق لسه زياده اكثر، وعندها مخاوف اكثر، وهي مش بس قلقانه على نفسها، هي كمان قلقانه على الجنين اللي ببطنها. بس نحن لازم نميز انه متى هذا القلق هو قلق طبيعي ومقبول، ومتى نحن بإمكاننا إنه نحاول نساعد الست الحامل إنه هذا القلق ما يتطور وما يزيد، بحيث إنه يكون يأثر على حياتها اليومية ويأثر على نفسيتها وصحتها. فأنا بنصح كل ست حامل إنه هي توعي نفسها وتثقف نفسها عن فيروس الكورونا، لأنه المعرفة هي قوة، وهي فينا تساعدنا إنه نحن نتغلب على القلق. فأنا بنصحها إنه هي تحاول إنها تحضر كتير في حاليا ندوات تثقيفية، في محاضرات عن فيروس الكورونا، عن طريقة العدوى، عن الوقاية، عن الأعراض اللي ممكن تظهر. فبالتالي ممكن إنه نحن نثقف حالنا بهذا المجال. طبعا جدا مهم إنه نحن نعرف منين المعلومات اللي نحن بدنا نحصلها، منين عم نجيبها، ما نسمع لأي موقع، ما ندخل على أي نسمع أي شيء. لازم المواقع تكون موثوقة، تابعة لجهات حكومية ونقدر نعرف منها. أهم شيء لازم نعرفه هو طريقة الوقاية من العدوى. الوقاية طبعا، ولازم كل ست حامل تعرف شو هي الأعراض اللي ممكن تخليها تقلق في حال صار عندها هاي الأعراض. وكمان لازم تعرف إنه كيف ممكن هي تتصرف في حال شكت إنه عندها الفيروس الكورونا أو هي مصابة. ففي حال توفرت عندها هاي المعلومات، فإن شاء الله بتكون بخف من القلق. طبعا أهم شيء ممكن تعمله ست حامل الوقاية، والوقاية بتكون بإنك تبقي بالبيت. أهم شيء إنك أنت تحافظي على سلامتك وسلامة عائلتك، بإنك أنت تتجنبي الاختلاط وتتجنبي الخروج من المنزل بدون إلا للضرورة القصوى. وفي حال خرجتي من المنزل إنه يكون هذا الخروج تلتزمي بالتباعد الاجتماعي، تكوني حاطه الكمام الطبيه ولابسه القفازات، وانك تستمري على طول بتعقيم وغسيل اليدين باستمرار خلال خروجك، فتره وجودك خارج المنزل انت وافراد عائلتك. واول ما بترجعي على البيت لازم كمان تنتبهي على تعقيم الموبايل، تعقيم المفاتيح، وتغيير ملابسك. فهيك انت ان شاء الله بتتجنبي العدوى وبتتجنبي وتكوني سليمه باذن الله. طبعا لنتجنب القلق، الدعم الاجتماعي اللي ممكن يقدموه افراد العيله، وحضرتك انت الزوج اللي عم تسال هذا السؤال للمدام، بحيث انه انت تسمع لمخاوفها وتسمع لشكوكها من الاهل والاصحاب. الدعم الاجتماعي والدعم النفسي جدا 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 مهم للست الحامل، قد ما حكيت هو لسه مهم اكثر. في حال حسيت انه المدام صار عندها قلق اكثر من اللزوم او اكثر من الشيء اللي الطبيعي، طبعا دائما فينك تستعين بدكتورتها، وفينا تستعين بالكوادر الطبية، ونحن إن شاء الله بنقدر نساعدها إنه تتغلب على هذا القلق، وإنه تكون إن شاء الله تكمل حملة بكل صحة وسلامة. طيب في عنا سؤال تاني، عم تسأل إحدى الحوامل إنه ما هي العلامات اللي بتدل على الإرهاق النفسي والقلق عند الحامل؟ هلا مثل ما حكينا القلق، في قلق طبيعي ممكن يصيبنا كلياتنا نتيجة ظروف معينة، وفي أحيانا بسيطة ممكن القلق يزيد عن وضعه، بحيث إنه يصير
يعني ما بدنا نقول مرضي، بس فينا نقول انه هو صار زيادة. متى فينا نعرف نقدر نفرق بين القلق اللي بيكون هو قلق طبيعي وبين القلق اللي هو بيكون زيادة شوي عن اللزوم؟ طالما لما الست الحامل بتحس انه هي صار عندها صعوبة بالاكل، صار عندها صعوبة بالنوم، صار عندها صعوبة بانها هي تمارس حياتها بشكل طبيعي مثل ما هي متعودة على طول، وقتها نحن لازم نقلق، ووقتها نحن لازم نشك. احيانا الست الحامل بتحس بالارهاق الجسدي، هذا الشيء طبيعي خلال الحمل، بس اذا الست حست انه هي عم تقضي اغلب اليوم بالسرير، ما عندها الرغبة انها هي تقوم من السرير، ما عندها الرغبة انها هي تستمتع بحياتها وتعمل واجباتها اليومية على اتم وجه، فوقتها نحن بنقلق انه هي ممكن عندها قلق شوي زيادة عن اللزوم، ممكن هي عندها ارهاق شوي زيادة عن اللزوم. الارهاق طبعا ممكن يكون ارهاق جسدي وممكن يكون ارهاق نفسي. الارهاق الجسدي مثل ما حكيت هو ممكن يكون طبيعي خلال الحمل بالذات بالاشهر الاولى، بس نحن لازم دائما ننفي انه في عنا اي مشكله جسديه لا سمح الله، في عنا اي نقص في الفيتامينات او في عنا فقر دم للست الحامل. لما بنستثني كل هاي الاشياء ونتاكد انه هي سليمه من كل النواحي، ممكن وقتها نقول انه هذا الارهاق اللي هي حاسه فيه هو الارهاق الطبيعي المصاحب للحمل. بس وايضا بالنسبه للارهاق النفسي والقلق، نحن لازم دائما نتاكد او نقدر نفرق انه شو هو القلق يلي نحن بنتقبله وهو ضمن القلق اللي المقبول او القلق الطبيعي، وشو هو القلق يلي صار لازم نحن نلاقي مساعدة عليه ونطلب مساعدة منه بحيث انه هو ما يأثر على حياتنا وعلى حياة العائلة تبعنا. سؤال كمان من احدى الستات بيقول: انا حامل بالشهر الثامن، وغالبا رح اولد خلال الوباء لانه الوباء موجود لحد هلا، ان شاء الله بيكون خلص الوباء من هلا لتولدي على كل حال، وان شاء الله تقومي بالسلامه. عم تسال سؤال جدا مهم، وانا واثقه انه هو عم يمر بذهن اغلب الستات الحوامل، انه شو هي البروتوكولات يلي معتمده للتحضير للولاده ان شاء الله واستبعاد اصابتها واصابه الجنين بالفيروس. حقيقه اغلب المشافي هلا تحت تعليمات وزاره الصحه عم تتبع اغلبها بروتوكولات قريبه جدا من بعضها بالنسبه لحمايه الستات الحوامل او اي مرضى ثانيين ممكن يدخلوا على المشافي. من اهم البروتوكولات المتبعه هي انه في فحص دوري لكافه الطاقم الطبي، في مسحات عم تنعمل للكادر الطبي والكادر التعقيمي، طبعا عمليات التعقيم والتنظيف بالنسبة لغرف المستشفى وغرف العمليات على أعلى مستوى موجود. كمان أيضا نحن فينا نقول أنه المشافي هي عدلت بغرف الانتظار وعدلت بالمرافق العامة بحيث انه هي تتأكد من وجود التباعد الاجتماعي على طول، وانه يكون في دائما مسافات امان، زائد كل اغلب المشافي والاماكن المرافق العامه صار فيها مزودة عند الدخول بفحص للحراره وفحص، وبيكون في اسئله واستبيانيه اذا في اي احتمال لا سمح الله باصابه المريضه بالعدوى من حيث عندها اي اعراض او صار عندها اي اختلاط بشخص. فالحمد لله الاجراءات الوقائيه موجوده تماما. هاي بالنسبه لدور المستشفى. بالنسبه لدورك انت سيدتي الكريمه، انك انت طبعا انك لتتجنب الاصابه اهم شيء انك انت لازم تتجنبي العدوى، وبتتجنبي العدوى بانك في حال تجنبي زياره المستشفى الا للمراجعات الضروريه، تجنبي زياره المستشفى للاسباب الغير ضروريه، وفي حال زرتي المستشفى يفضل انك تكوني لوحدك او معك مرافق واحد. طبعا هذا المرافق ما بيكون من الاطفال اللي تحت سن 12 سنه، ما بيكون من الكبار بالعمر اللي فوق 60 سنه مثلا، او ما بيكون اي شخص من العائله عنده مثلا لا سمح الله مدخن او عنده امراض مزمنه، امراض تنفسيه، امراض قلبيه. هذا شيء كثير مهم. فاللي عليك سيدتي الكريمه انك انت لما تزوري المستشفى طبعا لسبب طارئ او بسبب المراجعات الدوريه الضروريه اللي دكتورتك قالت لك عليها، لازم تكوني طبعا دائما تحرصي انك انت يكون في تباعد اجتماعي بينك وبين باقي الاشخاص الموجودين بالمستشفى، لازم يكون معك الكمامه الطبيه، لازم تكوني لابسه القفازات، ولازم على طول تعقمي ايديك باستمرار، تغسليهم بشكل كامل اذا استعملتي اي من المرافق، اذا لمستي اي شيء. واول ما ترجعي على البيت طبعا انت والعائله الكريمه انه يكون في مثل ما حكينا تعقيم للموبايل، تعقيم لاي اوراق موجوده معك، للمفاتيح، تغيير الثياب بشكل كامل وهكذا. فان شاء الله هي بالنسبه
إصابة حضرتك. بالنسبة للجنين طبعا كلياتنا بنعرف انه الكورونا هو شيء جديد علينا، والابحاث كل ما عم تتطور يوم بيوم، ونعرف بس لحد اليوم ما في اي اثبات نهائيا انه الفيروس بينتقل من الام الحامل للطفل خلال الحمل او عن طريق المشيمي. فلا تقلقي، لا سمح الله، حتى لو انت صار عندك شك بالاصابه او بالعدوى، فان شاء الله ان شاء الله ما بينتقل للطفل لحد الابحاث اللي لحد اليوم. بس طبعا في حالات من اصابه الاجنه ذكرت عالميا وذكرت بالابحاث، وهي غالبا بتكون حصلت نتيجه التماس المباشر. مثل ما اي شخص ممكن تصيبه العدوى من شخص ثاني، الجنين هو نفس الشيء، ما بيختلف طرق الاصابه. فلذلك انت لازم لتحمي جنينك من الاصابه بالفيروس، سواء كنتي بالمستشفى او خارج المستشفى، نحن بننصحك. بنعرف انه فتره الولاده هي فتره اكيد الاصحاب والاهل والقرايبين رح يجوا لعندك ويباركوا لك وبيكونوا متلهفين لشوفة الجنين، بس معلش هاي فترة نحن بدنا نعمل، يعني هي فترة استثنائية، وبالتالي بدنا نعمل اجراءات احترازية، وفينا نطلب بكل يعني مودة ومحبة من الاشخاص اللي بيحبونا واللي حابين يجوا يزورونا ويشوفوا البيبي انه يخلوا مسافة امان بينهم وبين البيبي، ويخلوا دائما الكمامة الطبية على وجوههم والقفازات. هي في حال نحن ما قدرنا نتجنب هاي الزيارات، في حال قدرنا نتجنبها او نحاول نأجلها لفترة معينة طبعا هو يفضل، بس لحماية نفسك وحماية الجنين اكيد بالمرتبة الاولى. طيب ننتقل للسؤال اللي بعده. ست كمان عم تسألنا، عم تقول انا حامل الان وكيف احمي نفسي من الاصابه بالفيروس خصوصا عند زياره الدوريه للطبيب. اظن انه انا شوي جاوبت على جزء من السؤال قبل، بس رح ارجع اكرر الاشياء المهمه. اهم شيء بالنسبه لفيروس الكورونا انه نحن نتجنب العدوى. لتجنب العدوى هو جزئين، اولا جزء متعلق فيك انت شخصيا، يعني بانك تقوي مناعتك. كيف المناعه بدها تقوى؟ نحن طبعا خلال الحمل دائما كان في قلق. أول ما بدأ فيروس الكورونا كانت الدكاترة والطاقم الطبي بكل العالم كان في قلق إنه هل يا ترى الست الحامل هي أكثر عرضة للإصابة بالفيروس، أو هي أكثر عرضة لأنه في حال انصابت لا سمح الله إنه يكون في مثلا أعراض أشد، أو إنه يكون في إصابة أخطر. الحمد لله لحد الحين كل الأبحاث اللي انعملت وكل الدراسات أثبتت إنه الست الحامل هي مش أكثر عرضة للإصابة بالفيروس. والمفهوم الشائع إنه الست الحامل مناعتها بتكون ضعيفة وهيك لا تنطبق على موضوع الكورونا. وفي حال الست الحامل انصابت بالفيروس إن شاء الله ممكن إنه يعدي عليها بدون أي مشاكل وبدون أي أعراض، طبعا حسب صحتها العامة وحسب سلامتها العامة مثل أي شخص ثاني، حسب العمر وحسب كيف اعتناءها بنفسها. فنحن لازم نتفق إنه أنت لحتى تتجنبي العدوى وتحمي نفسك، أول شغلة لازم تعمليها إنك أنت تهتمي بنفسك وبصحتك. كيف؟ لازم تقوي مناعتك، وهي المناعة كيف رح تقوى؟ هي لازم تقوى خلال الأكل الصحي، إنه نحن نلتزم بالأكل الصحي ونتجنب الأكل المو صحي أو الفاست فود وهالأمور هاي اللي ممكن تضعف مناعتنا. ولازم طبعا نلتزم بإنه نعمل رياضة وخاصة المشي، وإنه يكون في عنا يعني نمط صحي، نمط حياة صحي. الفيتامينات طبعا جدا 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 مهمة لتقوي مناعتك. الأغذية اللي بتقوي المناعة طبعا هي بغنى عن إني أحكيها أنا في هذا الوقت. تستمري على فيتاميناتك، تستمري على غذائك الصحي، وبتستمري بانك انت تحاولي تمارسي الرياضه او المشي بحيث انك انت تقوي مناعتك. هي الجزء الاول. الجزء الثاني والاهم لحمايه نفسك، برجع بعيد وبكرر، اهم شغله تعمليها انك انت تتجنبي الاختلاط مع اي شخص مصاب او عنده اشتباه بالعدوى. تتجنبي الاختلاط بشكل عام، يعني الخروج من المنزل فقط للاسباب الاسعافيه والضروريه جدا جدا، بما فيها زيارات المستشفى. حاليا فيك تتواصلي مع دكتورتك، ممكن يكون في التواصل عن طريق الهاتف والتواصل عن طريق الزيارات المنزليه، ما دائما انت بتضطري انك انت تجي بنفسك على المستشفى. هي من ناحيه الزيارات. في حال انك اضطريتي تطلعي من المنزل لاي سبب من الاسباب ولا اي مكان، لازم تلتزمي بالكمامه الطبيه والقفازات، وانه يكون في تباعد جسدي مره ثانيه بينك وبين كل الاشخاص اللي معك، سواء انت او اي حدا من افراد عائلتك، لانه اذا لا سمح الله حدا من افراد العائله انصاب رح تنتقل لك العدوى كمان ورح يصير نفس الشيء. طيب السؤال اللي بعده،
إذا أصيبت المرأة الحامل بالفيروس هل هذا يعني بالضرورة انتقاله للجنين؟ وهل يؤثر على الحمل إذا أصيبت المرأة بالأشهر الأولى؟ نفس الكلام اللي حكيته قبل. أكيد هذا موضوع قلق جدا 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 كبير، وأنا بفهم هذا الشيء طبعا. حاليا برجع بقول حاليا لحد اليوم ما ثبت نهائيا بأي دراسة من الدراسات إنه الفيروس بينتقل من الأم المصابة للجنين عن طريق المشيمة أو عن طريق الحليب الرضاعة. يعني أنت إذا حامل ومصابة بالعدوى هذا لا يعني إنه البيبي رح ينصاب وما بيأثر نهائيا سواء أنت بالأشهر الأولى أو بالأشهر الأخيرة من الحمل، لأنه ما ثبت أولا إنه الفيروس بينتقل للجنين، ثانيا ما ثبت إنه هو بيعمل أي تشوهات خلقية بالأجنة. فهذا الموضوع حاولي إنه ما تقلقي منه بإذن الله. حتى ضمن الرضاعة الطبيعية الفيروس ما بينتقل عن طريق حليب الأم نهائيا، وبالتالي انت فيك ترضعي البيبي بكل امان. ونحن رح نحكي عن هذا الموضوع ان شاء الله قدام، انه انت كيف انك تعملي كل الوسائل الممكنه بحيث انك انت ترضعي البيبي بامان باذن الله. طيب السؤال السادس كمان على الكورونا. ماذا يجب على المرأة الحامل لحماية نفس عفوا ننتقل للسؤال. في احدى الستات بتقول انه انا وزوجي نخطط الحمل باذن الله. رجاء شرح مبسط عن الحمل من بداية الحمل وخلال الأجزاء الثلاثة من الحمل. أوكي، سؤال كتير حلو، وإن شاء الله يا رب بتحملي وبتقومي بالسلامة بإذن الله. الحمل يقسم بالعادي لثلاث أجزاء: الجزء الأول والثلث الأول والثلث المتوسط والثلث الأخير. أوكي، كل ثلث تقريبا هو عبارة عن بشكل تقريبي هو 3 أشهر. بداية أي ست حابة إنها هي تحمل لازم إن هي تجهز نفسها للحمل. كيف انت بدك تجهزي حالك للحمل اذا انت ان شاء الله ناوي انك تحملي؟ اولا لازم تتاكدي ان صحتك العامه ممتازه 100%. كيف هذا الشيء بيكون؟ لازم تراجعي دكتورتك وتخبريها انك انت ناوي تحملي، فهي حتتاكد من انه انت ما عندك اي التهابات لا سمح الله. انت اخذي لقاحاتك اللي انت بحاجه لها بشكل كامل ان شاء الله بحيث ان تحضرك للحمل. هاي بحال انك انت كنت سليمه وما عندك اي امراض انت بتعرفي عنها. هلا في حال لا سمح الله انت في عندك اي امراض مزمنه انت بتعرفي عنها، مثلا مثل السكر، مثل الضغط، مثل الامراض المناعيه، فطبعا انت وقتها لازم تراجعي يعني بصوره اشد مع دكتورتك المسؤوله عنك ومع الطاقم الطبي بحيث انك انت تقدري تسيطري على اي اعراض للمرض موجوده عندك. يعني في حال انت كان عندك سكر، ادويتك بحاجه لضبط، سكرك بحاجه لضبط. في كثير من الادويه اللي هي ضروري انها تتعدل اثناء الحمل لانه ما بينفع تتاخذ اثناء الحمل، فلازم دكتورتك تعدل لك ادويتك وتغير لك فيها لحتى تحضرك للحمل. هي من ناحيه تحضير حضرتك للحمل. لازم ايضا تبدي باخذ الفيتامينات الكامله وبالذات الفوليك اسيد، لانه هو جدا مهم انه يكون بجسمك بكميات عاليه وبكميات مناسبه قبل ما تحملي حتى. اوكي، فهي من ناحيه تحضيرك للحمل. ان شاء الله في حال كانت الامور كلها اوكي وما في اي مشاكل وصار الحمل باذن الله، فنحن رح نحكي عن الثلث الاول من الحمل. الثلث الاول من الحمل بنبدا بحساب الحمل من موعد اخر دوره شهريه لإلك، فلغايه تقريبا ال3 شهور الاولى من الحمل. طبعا هدول 3 شهور الاولى هني جدا مهمين وجدا ممكن يكونوا صعبين عليكي لما يمرقوا نفسيا وجسديا. اولا طبعا انا ما لازم احكي عن الفرحه اللي ممكن تجيكي والسعاده اللي ممكن تجيكي لما تعرفي حالك حامل باذن الله، بس كمان هاي الفرحه ممكن انه يصاحبها شوي من الاعراض اللي لازم تتغلبي عليها خلال الاشهر الثلاثه الاولى من الحمل، بحيث انك انت رح تحسي بشويه ارهاق جسدي، هذا طبيعي. رح تحسي بشويه غثيان، رح تحسي بصير عندك ممكن تقيؤات. هذا كله ممكن يصاحب الثلث الاول من الحمل. الثلث الاول من الحمل ايضا بالنسبه للجنين هو جدا مهم، بحيث انه نحن لازم نتاكد بالبدايه لما نتاكد من وجود حمل لازم نتاكد من اولا عدد الاكياس الحمل الموجوده، يعني سواء حملك انت هو حمل مفرد ولا هل هو باذن الله توائم. هي اول شيء نتاكد منها. بنتاكد انه الحمل هو سليم وهو موجود داخل الرحم، لا نستثني لا سمح الله اي حمل خارج الرحم او اي حمل على الانابيب.
كمان هو الفترة يلي بصير فيها تثبيت الحمل، وأيضا خلال الثلث الأول من الحمل كمان لازم نقوم بإجراء نسمع نبض البيبي، وبنقوم بإجراء العديد من الاختبارات اللي نتأكد فيها من سماكة رقبة البيبي ومن كل هاي الأشياء الثانية. هاي بالنسبة للثلث الأول من الحمل. بالنسبة للثلث الوسط من الحمل هو يلي بيكون عادة من أفضل الأشهر يلي بتمرق على الست الحامل، لأنه إن شاء الله بهذا الوقت بيكون أعراض الغثيان والأقياء اللي عندك خفت مزبوط، وتعبك الجسدي بيكون شوي قل، وكمان بنفس الوقت ممكن إنه بهذا الوقت يعني نحن شوي صار عنا اطمئنان إنه الحمل الحمد لله ثبت، وإنه أمورنا كلها على العال، فحتى أنت القلق اللي عندك بيكون خف بإذن الله. خلال الثلث الثاني من الحمل ممكن إنك أنت تحسي بأعراض أيضا التعب، ممكن إنه يصير نكتشف عندك بهاي الفترة شوية فقر دم، لأنه ممكن بصير في تمدد بالدم، فأنت بحاجة للغذاء الصحي، وأنت بحاجة للفيتامينات جدا مهمة بهاي الفترة من الحمل. بالنسبة للجنين بهاي الفترة من الحمل نحن بنتأكد بيكون اكتمل أو بدأ يتكمل تخلق الجنين بإذن الله، وبالتالي نحن عنا الفحوصات الدورية جدا مهمة بهاي الفترة. رح يكون عنا تصوير التفصيلي لأجهزة البيبي أيضا بهاي الفترة، وممكن خلال هاي الفترة أيضا نعرف جنس الجنين سواء هو صبي أو بنوتة بإذن الله. هلأ بالنسبة للثلث الأخير من الحمل، طبعا بهذا الثلث بيكون ظهر عليك الثقل وظهر عليك التعب الجسدي، ممكن يصاحبها تعب جسدي. حياتك اليومية اللي كنت تمارسيها ممكن تلاقي صعوبة أكبر بأنك أنت تستمري بهذا بوظائفك اللي كنت تعمليها على طول. ممكن يصير طبعا بهاي الفترة كمان لازم انت تبدي تحضري للولادة، وتبقي تحضري للرضاعة، وهذا شيء جدا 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 مهم، وتحضري نفسك وعائلتك وبيتك لاستقبال البيبي الجديد بإذن الله. فهي بالنسبة للأجزاء الثلاثة من الحمل، هاي الاختلافات اللي فيها. ايضا كمان بالثلث الثالث من الحمل بالنسبه للبيبي نحن لازم نتاكد من البيبي عم ينمى بشكل سليم باذن الله، عم يكسب وزن مثل ما لازم، المي حوالي البيبي. ايضا بهاي الفتره نحن بيكون عنا لازم نعرف المشيمه شو وضعها، نخطط للولاده، هل هي حتكون ولاده طبيعيه باذن الله او في عندك اي سبب بيستدعينا انه نحن نخطط لولاده قيصريه. هاي كلها بتصير خلال الاشهر الثلاثه الاخيره او الثلث الثالث من الحمل. طيب سؤال كمان حلو كتير كتير، قايلين انه كيف بيتم تأكيد الحمل؟ هل بالاختبار المنزلي او فحص الدم والسونار؟ اوكي، اظن اني انا فهمت من هذا السؤال انه كيف نحن فينا نتأكد انه الست حامل او لا. طبعا اول علامة من تأكد الحمل هو تأخر الدورة الشهرية، بالذات للستات اللي هن عندهم دورة شهرية منتظمة بتجي كل شهر. فإذا صار تأخر بالدورة الشهرية، طبعا أنا عم بحكي بحالات الحمل الطبيعي، مو بحالات لا سمح الله إذا في صعوبة بالحمل ونحن عم نلجأ لوسيلة حمل مساعدة أو لطفل أنابيب أو شيء. أنا عم بحكي في حال كان الحمل الطبيعي عم يصير بالبيت. شو أول علامة بتجينا من علامات إنه الست حامل؟ أول علامة هي تأخر بالدورة الشهرية. اوكي، فالست لما بتلاقي انه دورتها الشهريه تاخرت، طبعا اول شغله بتعملها انه هي تجيب اختبار الحمل المنزلي اللي هو اختبار البول. اختبار البول ممكن انه يتم بالبيت. حاليا في دقه عاليه بهذا الموضوع، خصوصا اذا الست استخدمت البول الصباحي، وبالتالي نسبته عاليه. هلا في حال اختبار البول عطى نتيجة سلبية وإن الست مش حامل، ممكن طبعا دائما تلجأ لاختبار هرمون الحمل اللي هو البيتا HCG بالدم. فحص الدم هو أول فحص ممكن يعطينا إثبات للحمل، وممكن يأكد لنا إذا الست حامل أو لا، قبل اختبار الحمل المنزلي بالبول وقبل ما يظهر بالسونار. السونار ممكن إنه يتأخر شوي لحتى يظهر كيس الحمل لحوالي الأسبوع الخامس أو السادس بالتصوير المهبلي. فبينما اختبار الحمل بالدم واختبار الحمل المنزلي ممكن يظهروا مباشرة أول ما تتأخر الدورة الشهرية عليك بإذن الله. سؤال كمان كتير مهم من ست يظهر انها هي بالاشهر الاولى من الحمل وعاني من الوحام والقيء، مع اني كنت اعتقد انها خرافات. ما هي اعراض الحمل باول 3 شهور الطبيعيه، ومتى بتكون مش طبيعيه، وشو علينا نعمل لنخفف هاي الاعراض؟ سؤال جدا مهم وجدا اكيد يعني كل الستات اللي باول حمل لهم قد ما بيسمعوا عن الحمل وقد ما بنحضرهم على الحمل غير لما هن بيجربوا بنفسهم. طيب الاشهر 3 اشهر الاولى من الحمل انا اظن اني حكيت اكثر واشيع عرض ممكن يكون موجود هو الوحام، او مثل ما نحن بنسميه
عندنا بيسموه، بس هو بمعنى ثاني هو الشعور الدائم بالغثيان وممكن يوصل لمرحلة الاستفراغ. طيب متى بيكون هذا الشعور طبيعي ومتى بيكون هذا الشعور وصل للمرحلة المرضية؟ اوكي، الطبيعي جدا انه الست الحامل نتيجة ارتفاع هرمون البيتا السي تحس بأعراض انه هي عندها يعني عندها غثيان بالذات بالصباح، ممكن يستمر معاها كل اليوم. هذا الغثيان هو احساس مزعج جدا، هو احساس صعب، بس كمان بنفس الوقت هو يعني احساس نحن بيطمنا انه هذا الحمل باذن الله هو حمل سليم وهو حمل رح يستمر، ومعناتها هرمون الحمل عم يطلع عندك مثل ما لازم. كمان من متى بس اذا انت ما استشرتي طبيبتك وما حكيتي انه انت عندك هاي الاعراض، ممكن لا سمح الله الشعور بالغثيان يتطور ويوصل لمرحله الاقياء والاقياء المتكرر، وهذا الشيء رح ياثر على صحتك انت وعلى صحه جنينك. اوكي، فلذلك متى سؤال كان انه كيف فينا نفسر انه متى العرض بيكون طبيعي ومتى بيكون صار مو طبيعي؟ اذا انت ستي الكريمه وصلتي لمرحله انك انت مانك قدراني انك تاكلي، مانك قدراني انك تشربي، عم تستفرغي اغلب اليوم، مو بس الشعور بالغثيان، ايضا في استفراغ، ما عندك اي طاقه بالنهار، حاسه انه احساس بالتعب المستمر، ما عندك قدره انك تاكلي، عندك استفراغك ممكن يكون متواصل، ممكن حتى يكون معه شوية دم، فهذا طبعا وقتها انت حتى قبل ما توصل لهي المرحلة لازم تستعيني بدكتورتك. اوكي، لانه لا سمح الله اذا تركتي هاي الاعراض ممكن توصلي لمرحلة الجفاف، والجفاف ممكن يأثر عليك وعلى جنينك، كمان ممكن توصلي لا سمح الله لمرحلة اضطراب بالشوارد، واللي كمان ممكن يأثر على صحتك، ونحن ما بدنا هذا الشيء، بدنا اياك تكوني بأحسن صحة بإذن الله وبأحسن حالة. فشو ممكن تعملي لحتى تخففي من الأعراض؟ فنحن حكينا إذا الأعراض صارت مش طبيعية لازم تراجعي دكتورتك. في حال انت كيف فينا نخفف هاي الأعراض؟ الأعراض طبعا فينا نخففها بأكثر من طريقة. فينك انت تخففيها بالبيت عن طريق الأكل، وأنا هلا رح أشرح لك كيف. نحن هدفنا إنه تكوني تساعدي نفسك بالأغذية وبطريقة تقسيم غذائك. يعني كيف؟ يعني انت لازم على طول تاخدي وجبات صغيرة كل ساعتين، بحيث انك انت معدتك ما تكون فاضية على الاخر وتعمل لك شعور بالغثيان، وما تكون فل على الاخر كمان تعمل لك هذا الشعور وتعمل لك حموضة وهيك. فلذلك نحن بنقسم الوجبة اللي عنا لوجبات صغيرة وبناخذها كل ساعتين ثلاثة بحيث نحن ناكلها. في أغذية طبعا بتساعد على هذا الموضوع، ومن أشهرها الزنجبيل، وطبعا الخيار، الحليب البارد، هذا كله بيساعد. بحيث طبعا نحن لازم نتجنب الأغذية اللي بالأساس ممكن إنها تزعج المعدة، مثل المقالي، الحر، الفاست فود، كل هاي الأمور نحن بنحاول نتجنبها. هلا الشيء الثاني اللي نحن ممكن نعمله حتى نتجنب هاي الأعراض من المرحلة اللي بعدها هي العلاج الدوائي. العلاج الدوائي فيه فيتامينات نحن بناخذها بحيث إنه هي تساعد على نحن يخف عنا هذا الشعور. وفي طبعا العديد من الادويه اللي متوفره في حال انك انت حسيتي انه بالاجراءات الوقائيه والاحترازيه وعن طريق الدايت وتغيير نمط حياتك لسه عندك هذا الشعور ولسه مانك قادره انك تاخذي حاجتك من الاغذيه، فلذلك نحن ممكن نلجا للعلاج الدوائي. هلا بالحاله الاخيره في حال انه انت لا سمح الله تطور عندك الموضوع، وهي بطمنك ان نسبه بسيطه جدا من الستات ممكن انها تمرق خلال الحمل بهذا الموضوع. في حال زادت عندك الاعراض وزادت عندك المشاكل، ممكن طبعا انك تحتاجي دخول للمستشفى بحيث انه يتركب لك ادويه عن طريق الوريد، او يتركب لك سوائل، او انه يصير في تنظيم لشوارد اللي عندك. لازم نوه انه في حال انت بالاساس كان عندك اي مشاكل صحيه مثل الغدة او شيء، فممكن هاي الاعراض تكون عندك اكثر من غيرك. ما تقلقي، ان شاء الله ممكن انه مع بعض نساعدك انه انت تتجنبي هاي الفتره باذن الله بدون اي ضرر على صحتك وعلى صحه جنينك كمان. اوكي، كمان في سؤال تاني انه متى يظهر نبض الجنين وشو دور السونار المهبلي او البطني بهذا الموضوع؟ اوكي، سؤال جدا جدا حلو. نبض الجنين طبعا عادة بيظهر، نحن من مثل ما حكيت قبل نحن بنحدد عمر الحمل مبدئيا واساسا من موعد دورتك الشهريه. فانت لما بتنوي الحمل لازم تركزي مزبوط بتواريخ دورتك الشهريه مشان نحن نقدر نحسب الحمل صح. عمر الحمل بيحسب من
يعني اول يوم من الحمل هو بيكون اول يوم من اخر دوره شهريه جاتك. نحن بنحسب الحمل من هذا الوقت، ما بنحسبه من يوم الاباضه او يوم اللي صار فيه الحمل بشكل طبيعي. فمن هذا اليوم نحن بنحسب حوالي 5 اسابيع، 5 اسابيع ونص ل 6 اسابيع ونص. هذا هو الوقت اللي نحن بنتوقع فيه انه يظهر عنا نبض للجنين. طبعا التصوير المهبلي هو ادق وهو يسبق التصوير البطني من ناحيه الكشف عن كيس الحمل والكشف عن النبض. اوكي. فلذلك نحن ممكن نلجأ له. في كتير مخاوف دائما من السونار المهبلي، انه ممكن يسبب اجهاض او ممكن يسبب مشاكل، بس هي طبعا كلها خرافات، هي كلها ما لها اي اساس من الصحه. نحن طبعا بنحاول انه نحن نتجنب ازعاجك بهذا السونار، وانه نحن نكشف عن نبض الجنين عن طريق السونار البطني. بس طبعا مثل ما قلت لك السونار المهبلي بيسبق السونار البطني وهو بيكون ادق، سواء بانه نحن نشوف كيس الحمل او باننا نحن نقدر نحصل على النبض. فعادة بين الاسبوع الخامس ونص والسادس ونص زوري دكتورتك، ونحن بهذا الوقت فينا نتعرف على عدد اكياس الحمل والموقع السليم لكيس الحمل، وفينا يظهر عنا الجنين ونبض الجنين. في حال لا سمح الله ما ظهر النبض سواء بالتصوير البطني او بالتصوير المهبلي، نحن ما بنقلق، وانا بحب اياكي انت كمان ما تقلقي، لانه ممكن انه يكون صار في خربطه بسيطه باوقات الدوره او تغير بسيط انت حساباتك. فلذلك بنطلب منك انك ترجعي على البيت وتراجعينا بعد اسبوع او 10 ايام، بحيث انه نحن نعيد التصوير مره ثانيه، وغالبا باغلب الاحيان باذن الله بيظهر النبض وما بيكون في اي مشاكل. اظن احنا غطينا هيك هذا السؤال. طيب سؤال كمان كتير كتير حلو، عم تقول ست حامل انه صار عندي حمل بس لمده 5 ايام بس ومن اختبار الحمل، والدكتور خبرني انه هو حمل كيميائي. شو يعني الحمل الكيميائي؟ طبعا هذا سؤال جدا مهم، لانه له شق نفسي وله شق علمي. اكيد فرحه الست الحامل لما بتعرف ان هي حامل هي لا توصف، واكيد تعبير الحمل الكيميائي هو تعبير شوي يخلو من العاطفه، يعني هو تعبير طبي بحت. بس هو بكل بساطه بيعني انه انت صار عندك الالقاح وتم تشكيل بيضه ملقحه، وبالتالي ارتفع عندك هرمون الحمل واعطى شيء نحن بنقول له اختبار حمل ايجابي، ولكن لسبب من الاسباب احيانا نتيجه تشوهات خلقيه لا سمح الله او نتيجه ضعف بهي البيضة الملقحة ولرحمة رب العالمين الحمل ما بيستمر. يعني الحمل ما بيوصل للمرحلة اللي هو يشكل البيضة الملقحة، بتوقف عن النمو وما بتوصل للمرحلة اللي هي ممكن تشكل كيس حمل أو جنين، وبالتالي ما بتعشش بقلب الرحم، فهرمون الحمل بيطلع عنا عالي. ولكن بعد كم يوم بتكون نسبة هرمون الحمل بسيطة وقليلة، وبعد كم يوم الست بصير عندها دم وبصير عندها آلام بالبطن وبتنزل عليها دورة كأنها دورة طبيعية، بس بتحس إنه هي تأخرت عليها الدورة شوي. فلذلك هذا اللي نحن بنقوله علميا بالحمل الكيميائي. فهو نحن ما فينا نعتبره إجهاض، نحن فينا نعتبر بس إنه صار الإلقاح، ولكن لسبب من الأسباب الحمل ما اكتمل والحمل ما عشش بقلب الرحم، وبالتالي هبط هرمون الحمل بعد ما ارتفع بنسبة بسيطة، هبط ورجعت طبيعي وجاتك دورة مثل العادي. بس إن شاء الله هذا الشيء ما بيأثر نهائيا على حملك المستقبلي. بعد دورة أو دورتين مع استمرارك بالفيتامينات والغذاء الصحي والفوليك أسيد فيك ترجعي تحاولي مرة تانية الحمل وما بيترك أي أعراض وما له أي مشاكل مستقبلية بإذن الله. طيب سؤال تاني، ما أهمية الفوليك أسيد ومتى يؤخذ؟ طبعا نحن هلأ بسنة 2020 أكيد الستات كلهم عندهم ثقافة عالية وعندهم معرفة كبيرة بكل شيء، والفوليك أسيد هو من أهم الفيتامينات والمكملات الغذائية اللي نحن بنحكي فيها خلال الحمل، وبالذات خلال الأشهر الأولى من الحمل وحتى بالفترة اللي قبل الحمل. الفوليك أسيد أهميته إنه هو يدخل ويساعد الجنين على تكوين الخلايا العصبية، وبالتالي وجوده بالدم بنسبة كافية ممكن لحد كبير انها تمنع الإصابة بتشوهات الجهاز العصبي، ومنها السباينال بيفيدا او كل هاي المشاكل اللي هي المشاكل ممكن تصير الجهاز العصبي. طبعا انت كل ست ناوي الحمل المفروض تاخذ الفوليك اسيد المكملات الغذائيه عن طريق قبل الحمل بشهرين او 3،
وحتى لو حملتي وانت مالك اخذي الفوليك اسيد ما تقلقي، لانه نحن بتوصلنا عاده بالغذاء الصحي والسليم بيوصلنا نسبه ممتازه من الفوليك اسيد. ولكن اذا انت ناوي الحمل طبعا دائما افضل انك تاخذيه. اول ما بتعرفي انك انت حامل لازم تاخذي الفوليك اسيد والفيتامينات الثانيه. كل الفيتامينات الحمل تحتوي على النسبه المطلوبه من الفوليك اسيد. هلا في حال لا سمح الله انه انت عندك مشاكل صحيه معينه، او في حال انه عندك بالعائله حالات من تشوهات الجهاز العصبي، فانت لازم تاخذي الفوليك اسيد، لازم تذكري هذا الموضوع لدكتورتك، ولازم تاخذي الفوليك اسيد بجرعات اعلى من الجرعات الموجوده بالفيتامينات الطبيعيه الموجوده بفيتامينات الحمل. فكمان هاي من الشغلات اللي انت لازم تعرفيها. وبتستمري بالفوليك اسيد تقريبا لنهايه 3 الاشهر الاولى او الاربع الاشهر الاولى من الحمل. طبعا فيك تستمري فيه لنهايه الحمل ما في مشكله، بس ولكن الضروره القصوى هي ب3 اشهر الاولى من الحمل. اوكي. في سؤال ثاني كمان كتير مهم. في أي أسابيع من الحمل تتم فحوصات طب الأجنة للكشف عن الأمراض الجنينية أو لفحص أعراض الجنين؟ الفحوصات طب الأجنة عادة هي 3 محطات كبيرة خلال حملك، بكل ثلث في محطة. أول محطة بالثلث الأول من الحمل اللي هو الفحص اللي نحن بنقول عنه فحص سماكة الرقبة. شو يعني؟ يعني أنت بتروحي على طب الأجنة وهن بطريقة معينة بيحسبوا سماكة رقبة الجنين. شو يعني هذا الكلام؟ يعني انه لا سمح الله في حال كانت هي السماكة خارجة عن الرينج اللي نحن بنعتبره طبيعي او النسبة اللي نحن بنعتبرها طبيعية، فلا سمح الله وقتها انت، هذا لا يعني انه الجنين اكيد في عنده تشوهات جنينية، لا، بس بيعني انك انت ممكن تحتاجي انك انت تعملي فحوصات اكثر، سواء فحوصات دم او فحوصات جينيه لحتى نتاكد انه الجنين سليم. في حال كانت سماكه الرقبه سليمه ممتازه فهي بتعطينا اطمئنان بنسبه جدا كبيره. طبعا ما في 100% باي شيء بيتعلق بمجال الحمل والولاده، بس بيعطينا نسبه جدا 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 كبيره انه ان شاء الله الطفل بيكون سليم من امراض وراثيه معينه. هلا بالنصف الثاني من الحمل او الثلث الثاني من الحمل في عنا فحص جدا مهم ونحن بنقول له الصوره التفصيليه للبيبي. اوكي، هي نحن بهذا الوقت بيكون الجنين بدا انه اعضائه الداخليه تتشكل وبدت انه ففينا بهذا الوقت انه نحن نعرف ناخذ صوره تفصيليه للقلب، ناخذ صوره تفصيليه للدماغ، ناخذ صوره تفصيليه لكافه اعضاء البيبي، للايدين، الاصابع، وفينا بهذا الوقت كمان نعرف جنس الجنين. فهي الصوره التفصيليه للبيبي. بالثلث الثالث من الحمل طبعا نحن وقت القلق تبعنا هو مختلف شوي، نحن لازم نتابع نمو البيبي وكم هو عم يكسب وقت، لازم نعرف المية المحيطة بالبيبي وإذا هي طبيعية أو لا، لازم نعرف عن مكان المشيمة وعن انغراسها بجدار الرحم، خصوصا إذا كان في عندك لا سمح الله عمليات قيصرية قبل، نتأكد إنه المشيمة بعيدة عن مكان القيصرية. هاي كلها بتنعمل بالصورة التفصيلية اللي بتنعمل بالثلث الثالث من الحمل حوالي نهاية الشهر السابع. It's 4:30. في أي وقت صار في عندك أي مشاكل صحية ممكن إنك أنت تحتاجي زيارات أكثر لطب الأجنة، ممكن تحتاجي فحوصات إضافية. طيب أنا لازم أسرع شوي لأنه لسه عنا شوية أسئلة كتير. أوكي، سؤال كمان جدا مهم. ما أهمية الرضاعة للأم والطفل؟ يعني نحن بنحتاج يمكن حلقة كاملة لحتى نحكي عن الرضاعة الطبيعية للأم والطفل، بس اللي بقدر أحكيه بشكل جدا جدا سريع إنه ما في شيء أهم بالنسبة لإلك بعد ما تقومي من الولادة إنك أنت ترضعي البيبي. أولا من الناحية النفسية، ارتباطك مع البيبي وارتباط البيبي فيك، كل الأبحاث أثبتت إنه هذا الشيء جدا مهم من اليوم الأول من الدقيقة الأولى من الحمل. بالنسبة ل أنت نفسك، الرضاعة بتحميكي من سرطان الثدي، بتحميكي من ترقق العظام، بتساعدك إنك تخسري وزنك بسرعة، وهذا شيء طبعا بترجعي لشكلك بسرعة. طبعا كمان بالنسبة للطفل بتعطيه كل العوامل الغذائية والمناعية اللي هو يحتاجها خلال الأشهر الأولى من الحمل، بالإضافة طبعا لأنه هو موضوع اقتصادي والناحية الاقتصادية هي كمان جدا جدا مهمة. أنا كتير استمتعت بوجودي معاكم، وأنا بعتذر إذا في جزء من الأسئلة أنا ما قدرت إني أنا أغطيها، وبعتذر عن هذا الموضوع. إن شاء الله بصير لنا فرصة تانية بالمستقبل. جدا استمتعت معاكم، وبشكر مرة تانية مركز أبو ظبي للصحة العامة اللي هو أعطانا هاي الفرصة، وإن شاء الله يا رب بإذن الله تكونوا استفدتوا وتكونوا استمتعتوا، وإن شاء الله بنلتقى مرة تانية عن قريب. السلام عليكم.